السلام عليكم احبائي. اليوم غادي نصوب معكم la recette ديال التيراميسو. تيراميسو ساهله ماهله خوتي، كتجي top top top، بدون بيض وبدون سكربون. غادي نصوبها بداك الشيء اللي عندي في الدار، غادي نصوبها به. هنا كما كتشوفوا معايا عندي كابوتشينو، درت واحد 3 المعالق كبار ديال كابوتشينو وخويت عليهم الماء طايب باش تطلق، وحتى البسكوي باش يفزك دغيا، يدخل فيه الفزاك. صافي، كنحركها مزيان. غادي نزيد عليها القهوة معصره. ما بغيتش ندير القهوة باش ما تجيش مرة، لان الدراري ما يبغيوش ياكلوها لي. حتى كابوتشينو زدت عليها القهوة معصره. هنا خوتي هذه الكريمة صوبتها، راه داك المقطع كاع ما تصورليش الاولي نهائيا، اختكم راها مريضه، انا وولدي الصغير راحنا مرضين. هنا كنوريكم البسكوي اللي غادي ندير. الكريمة دابا تشوفوها في الاخر، غادي نوريها لكم في الفيديو. درت غير la crème fraîche بوحده، la crème fraîche ديال الطاسه، دابا تشوفوها في الاخر الفيديو. ودرت اخوتي جوج فرماجات، ودرت واحد 3 المعالقات كبار ديال la crème fraîche غبره، هذا ما كان. هنا كما كتشوفوا انا كنفزق البسكوي وكنحطو تما في ال moule هكا بالكابوتشينو، كتجي زوينه، كتجي مهرسه، يعني ما كتجيش قاصحه، فيها مذاق القهوة قاصح، فهمتي؟ كتهرس ديك حرارة القهوة بحيث ما دايرة السكر. صافي، وكنوضعوا الكريمة ديالنا من الفوق. الكريمة راه ما جاتش ثقيله، راه جات خفيفه، ولكن كتدخل الثلاجة راه كتجمع، كتبقى كتشد فراسها، ما كتبقاش خفيفه. ها نتوما ما تحتاجوا لا بيض لا سكاربون. والله الا ديك سكاربون كنبغي نشريها وكنشوفها غالية وكنرجع، 3 اورو و50 كدير، وانا صوبتها بلاش. المهم غادي نكمل بهذه الطريقه. درت الطبقة الاولى ودرت عليها الكريمه. دابا غادي نزيد الطبقة الثانيه، البسكوي، وندير عليه الكريمه، اخر طبقه زعما. صافي، هنا ديك الكريمة غادي نزيدها عليها، راه كتجي واعرة واعره. عرفتي حتى داك الفرماج اللي درت عطاه واحد المذاق زوين، والله خوتي عطاها مذاق زوين. صافي، هنا غادي نصوبها، كنقدها وغادي نحشيها في الثلاجة غير واحد شوية شد راسها، وغادي ندير عليها الشكلاط غبرة. هنا كنوريكم عندي هاد الشكلاط هذا فيه حبيبات ديال السكر، هذاك السكر راه ما غاديش يلصق. غادي نديرو هكا كما كتشوفوا، حيت راه باقا شوية ما جامعاش راسها يعني مزيان. داك الغبرات الشكلاط كلها غادي تلصق وداك السكر غادي يتنفض. غادي نساليها وغادي نديه للافابو نفضو، غير نميلو هكا هو كيتكركب بوحدو، غير نميلو هو كيتكركب بوحدو كيهبط. قلت لكم اخوتي بهذه الطريقة غادي تعجبكم، ساهله ماهله، ما فيها حتى شي تعقيدات وما فيهاش المكونات بزاف، والله ما فيها، ودغيا تصوب tout de suite، يعني ما تاخذش منك وقت. ما ديروا لا بيض لا تمشي تشري هذيك الكريمة ديال سكاربون، تحتاجوهاش والله. غير بهذه الطريقة راه جات واعرة واعره. ما قلت لكم واعرة الا راني جربتها وشفت. شفت داك السكر كنحركو هكا كيتحرك، ها انا حيدت داك السكر، غير ميلتو هكا وهو هبط كيتكور. صافي، هانتو كي كتشوفوا جات واعرة. انا لا كانت خايبة نقول لكم ما تصوبوهاش، راه ما جاتش هي هذيك، ولكن جات زوينة والله. ما تحتاجي تضيعي لا بيض ولا كريمة ديال سكاربون، غير بهاد الطريقة راه جات واعرة وزوينه، ماشي ضروري حتى يكون داكشي. المهم انتو كي كتشوفوا جات شاده في راسها، واعره، وما جاتش اخوتي حلوه، ما جاتش حلوة نهائيا. درت السكر غير واحد 3 المعالق ديال السكر glacé، بحيث الكريمة ما فيها السكر. هانتوما قلت التيراميسو جات غزاله، والله العظيم جات غزاله، بلا بيض بلا سكربون. ها والله حتى زوينة. داك المقطع الاول اللي ما تصورليش، انا وايمن راه حنايا مرضين، وبالي مع ايمن، وداك المقطع حتى اللي كيصور وانا كاع ما ديتهاش التليفون، ما كانش كيصور. ها باش صوت اخوتي، صوتها هادي وحده بحال هادي la crème fraîche، وحده بحال هادي، وزدت عليهم واحد جوج فرماجات باش يجي واحد المذاق زوين، فهمتيني؟ ما درت لا بيض لا سكاربون لا والو، ما درت حتى حاجة. هادو اللي درت اخوتي بجوج، وزدت واحد شوية ديال الكريمة الغبرة، واحد شوية يكون واحد 3 معالق هكا زدتهم. هذا ما كان، ما زدتش حاجة، قلت نصوب غير داكشي اللي عندي وصوبتها، والله الا جات زوينة. ها هي زوينة بلا بيض بلا سكابون، غير هكا. ها وما البسكويت جا بارد، راكم شفتوا درت له كابوتشينو مع الماء وزدت القهوة معصره. هذا ما كان، يعني مقادير بسيطة ودغيا تصوت في بلاصة ما تعطلش. خوتي صوبها بهذه الطريقة غادي تعجبكم، والله تعجبكم. مرة اخرى كانت في المكتب ونشاركها معكم يعني بالوضوح. يلا تبارك الله عليكم والله يخليكم، ما تنساوش خصكم بواحد j'aime وتعليق زوين بحالكم وال partage الى عجبكم الفيديو ديالي، واللي ما تابوناش مع خصني تابوناو وتنساو ديالي. كنقول لكم الله يخليكم الخوت العزاز، لا اللي كيتفرج فيا ولا اللي كيتابعني ولا اللي كيدير لي تعليق زوين، الله يخليكم والله يسهل عليكم ويوفقكم ويوفق الجميع يا ربي. يلا تبقى على خير، الله يعاونكم.